هسه عمتي خابرتنا، قالت تمرضت، تعالوا نزلوا بساع. شوفوا شوفوا ايش لقينا، محتفلين بينا بعيد الحب. لازم تسوي عيد الحب عمتي. شكرا عمتي. هذا الاحترام لهذا الحب. انت الحب. فيكم غير. انت الحب عمتي. حبيبي، الله يخليك. شكرا ساندي، شكرا ساندي. قال هديه كبيره. هاي الهدية كبيرة مبينة إلها. شكرا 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 على هاي الهدايا، شكرا لكم يا احلى عائلة. شكرا. الله يحفظكم ان شاء الله. خلينا نشوف الهدية شنو بالله، خلينا نصور ونشوف الهدية شنو. هاي العمة، باعوا، شوفوا عمتي شنو جابت لي. باعوا، جابت لي تراك ماركة، باعوا. ماركة جبتها. شكرا عمتي، شكرا. الله عمي ذوق والله، ذوق. عجبك يا رب. والله ذوق، والله ذوق. شكرا عمتي، شكرا. ان شاء الله المرة الثانية. لا. ايه. ها، شكرا على هاي الهدية الحلوة. يا امي. والله يما رحم الله والديك. دلل يا حبيبتي، لا. الله. نجيب لك بعد. ليكي على قدك مشبيه. زين زين زين، حلو حلو، بالعافية بالعافية حسين. الله عليكم، جيت اريد ارجع شو اسمه، باع وين بال ليش كيكي؟ ليش كيكي؟ آي تقلب هديتي كيكي. ليش كيكي؟ ليش كيكي؟ ليش لنا؟ ها، الا بهديتي هاي المكانات كلها كيكي.